معكم الاخوان من بعد الفيديو اللي شفتوه الاخوان ديال الحملة ديال الافطار صائم. اليوم توصلنا بهاد الكمية ديال هاد البيض هذا، وشكرا لهاد الناس هادو. كما كتشوفوا الكمية ديال البيض، وسيد بشير رئيس الجمعيه. الحمد لله، شكرا لكم بزاف، شكرا للاخ حمزه. الحمد لله بفضل، الحمد لله بالفيديو ديالو، فضل الله سبحانه وتعالى المحسنين. تتمنى ان شاء الله تزيدوا الدعم ديالكم لينا، حيت الحمد لله بغينا ان شاء الله الناس كثار، حيت يجوا الناس عندنا هنا وما تنتلاقوش كيفاش ترجعوهم، حيت ما تلاقيناش كيفاش نتعاونوا معاهم. ان شاء الله بفضل الله سبحانه وتعالى بالتعاون ديالكم كمحسنين ان شاء الله غادي نزيدوا اكثر، وغادي نكملوا ان شاء الله رمضان، وغادي نزيدوا ان شاء الله 1000، غنوصلوا حتى 1500 وجبة افطار ان شاء الله. جزاك الله. كما قال لكم الاخوان، راه الناس جات وما لقاش الفطور، راه بقاو كيتسناو على برا. واحد الفيديو ديال الطبالي راه كانوا خواو ما لقاو والو. ديال الكمية ديال البيض اللي وصلت اليوم، نتمناو شاف هذا الفيديو هذا ولا شي واحد، يا التمر يا الحليب يا يزيد البيض. المهم هادشي كامل راه غيمشي، والعدد ديال الناس كيتزاد نهار على نهار، كيتزاد العدد ديال الناس الاخوان كميه. وشكرا سي البشير رئيس، تحياتي لك. وما تنساوش الاخوان بارطاجيو هذا الفيديو هذا مع اصحابكم، partage، واللي يقدر يساهم شي حاجة يجيب راه يوريكم العنوان في كاين بالضبط ما قال العنوان. ان شاء الله شارع عبد الله بن حسين امام كليه ديال الادب. تليفون ان شاء الله غادي نديروها ان شاء الله. مرحبا بكم في اي وقت ان شاء الله. 06 76 45 39 17، ومرحبا بالجميع. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم.